كي كراميلا بدعيه، كارولين بارفان ولا le contraire؟ كارولين هي البدعية الاولى، بدعية. كارولين. Très bien. Coucou، السلام عليكم. Bon، en attendant ال live تاعنا يطلع باش نهضروا. Salut، bonsoir mes chéries. سبحان الله، تامني باللي la gagnante هي الاولى طلعت، طلع لي اسمها. سبحان الله. والله العظيم، والله غير انتي la première طلعتي. كارولين، كارولين déjà. الله، قولي لي هذه باش نبدا بيها. Très bien. كارولين. لا، بدعية هي كارولين. كارولين. بدعية، كارولين بدعية. كارولين. هي الزوجة كارولين. كي شوي با، الله يسلمك. سبحان الله، شغل انتي la gagnante وانت la première gagnante وانتي la première جيتي في ال live، تسمى ça prouve que tu mérites. خليتو. سبحان الله. اي با، نقول لك ما نطولش عليك ونقول لك بصحتك عمري البارفان تاعك. الوقت اللي تبغي تجي تديه ارواحي، مرحبا بك. باتينا livraison. يبشرك بالخير ان شاء الله عمري، شكرا. هي hors ولايه، الى hors ولاية يرسلوها لك حتى لعندك ب service يا ليدين. يسلمك عمري. Voilà، donc la gagnante الاولى قلنا لها بصحتك، و la gagnante، la deuxième gagnante كوكي كراميلا، كوكي. الاولى كوكي كراميل. كوكي كراميلا، معليش، parce que هي دخلت الاولى. هي علاش هي دايرة photo de profil؟ قاعد نقلب لكم، قاعد تشوفوا، ها هي كوكي كراميلا. اللي تعرفها تطاقيها البنات وتقولها بال جيتي. سبحان الله، مرحبا بك عمري وبصحتك البدعيه، تلبسيها ان شاء الله في العيد وتلبسيها في الفرح. Voilà حبيبه، وقت تبغي تجي تدي ال cadeau تاعك مرحبا بيك، ولا كنتي hors ولاية نرسلوه لك حتى لعندك. ميرسي حبيبه، شكرا. العفو حبيبتي. و la deuxième باش تعرفونا باللي رانا عادلين، ماشي زعما كي جات قلت لها نتيا. La deuxième كارولين، هذيك كيما هكا. بصحتكم البنات، تستاهلوا، وان شاء الله عقوبه لل cadeau الجاي. هاد الخطرة هديه من العيار، العيار رفيع. ومن نقولوا عيار، عياره عيار نيشان، ماشي. سلام سلام رحمة الله. كامي كيش نبارطاجو في concours جديد؟ شيرات اللي ما غاديش تبارطاجي في concours جديد بصحتهم. عقوبة عليكم البنات نتوما تاني. عمري احنا خواتات اللي ربحنا، merci beaucoup يا عمري، بصحتكم يا عمري. هيا بصحتكم. اي اللي جاية من السناب نجري، ارواحوا مرحبا بكم، جاو عندي من السناب. شيرات اليوم cadeau الشباب الشباب. شوفوا غير اللي ما بغاتش، صاي غير اللي ما بغاتش نوريكم. صح طلعوا شوية، طلعوا باش ما نقعدش غير نعاود نريبيتي. عطينا نحمسوهم. اختي يا اختي، جيبوا لي بوتيك في وهران دارت cadeau قيم كيما هكا. هذا ال cadeau la valeur تاعه 4 مليون. عقوبه الكامل les abonnés ان شاء الله، ما شاء الله. كارولين ديري شوية بارفان اختك في بدعيتها الجديدة، وتي تاني سلفيها لها. يلا taille تاعك شحال؟ واه من بعد قولينا la taille و la couleur اللي راكي باغيتها، وبصحتك تلبسيها بالصحة حبيبتي ما شاء الله. شيرات زينته مسيكه مطبوعة شيرات. انا ضرب لي البرد في ال shooting الاخر. Donc les filles نوريكم، ما نطولش عليكم. Voilà هادي la bague ميسيكا فيها 4، فيها 3 grammes et demi، 3 grammes et demi. في ميزك عمري. الله يحفظك. امي تي تاني. هيا الشيرات، بداو ال partage، بداو من دروك، بداو تبارطاجو باش au même temps ثاني ال live يطلع. voilà، شوفوا كي شباب، بزاف شباب، الله يبارك. ان شاء الله هاي يكون من نصيبي ان شاء الله. عمري، انتي الاولى جيتي من السناب تاعي، هذا فالك. ان شاء الله انتي تاني انتي تكوني انتي الاولى في ال partage. مولات ال magasin généreuse ما شاء الله. واه والله العظيم، والله الله يبارك، ربي يوسع لها في رزقها ان شاء الله ويفرحها ببنياتها. هذا ما تدعوا لها، ويعطيها صحتها باش تروح لدبي وتروح للترك وتروح وتجيب لنا السلعة الشابه. شو هما شروط؟ ما كاش شروط حبيباتي، ال concours ساهل، ال partage ثم ال partage، تبارطاجوا les j'aime، شغل تفاعلونا في الصفحه، راكم فاهمين؟ كي تبارطاجوا ديروا capture بلي راكم تبارطاجوا البنات، باش لي تربح تربح كما يقولوا نيشان، فهمتوا؟ La valeur تاع ال cadeau كيما هذه la valeur تاع ال cadeau همي كيما مولاتو. الله يسلمك، ان شاء الله يكون من نصيب وحده منكم البنات، ربي يفرحكم. donc كامي s'il te plaît، نحوس على خدمة vendeuse. tata ما خاصكش vendeuse. كاش حاجة تخدم. هايا bon، غادي نفتح قوس، معليش tata، هذاك ال centre commercial جديد اللي حل Grand Oran كبير بزاف، باينة بلي خاصة les vendeurs، les vendeuses، les serveurs، les serveuses، باينة بلي خاصه. donc دو ال CV تاعكم وحطوه البنات. voilà، دوك نعاود نوريكم الخاتم، بزاف شباب البنات، شوفوا. ايوا merci beaucoup على ال partage وعلى les cœurs. tata دليله تجيب que سلعه unique، كاع ما كانش، والله je confirme، والله ما شاء الله، ربي يعطيها صحتها وصاي. هذه هي. هيا البنات عاودوا شوفوا خاتم تاعكم، ان شاء الله يكون مكتوب الوحدة فيكم ويكون تاني صديقه على tata دليله. هذه هي الشيرات، هيا بصحتكم ال partage ثم ال partage البنات، بداو من دروك تبارطاجو. donc نبدو بهذا القفطان en même temps. شوفوا الشيرات، شوفوا كي شباب les filles. tata انتي هضري لهم على القفطان انا. bon، السلام عليكم البنات، كي راكو؟ غايا لاباس بخير؟ مرحبا بكم toujours في بوتيك الحباب. بوتيك الحباب راه معروف بالطون، وبصحة اللي ربحوا، وان شاء الله اللي تربح هذا الخاتم ثاني تستاهلها ان شاء الله يا ربي. وهاد les modèles تاع 2024، كي البدعيه، كي القفاطين، هادو كاع 2024. مرحبا بكم، وحاجه top toujours، boutique الحباب يجيب غير top. ديري تليفونك يصوني باش نسمع تخ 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 باش نبدل. هودي هودي راسك بصح ماشي تقلق. زيدي له. شوفوا les filles، فيه la doublure en rouge بزاف classe. هادي وين la doublure؟ هيا فيديو le dos شافيه. فيه. صافي normal، على بال مساك، c'est pas méchant. ها فيديو. فيديو فيديو. فيديو غادي تخرجي من le dos تاعي. ما بديت ما درتيش؟ صح درت، عندي stockage على بالك. عندك stockage؟ معليش نصورو بتليفوني كلشي ما شاء الله. شكرا. جا la classe، merci ma chérie. هيا الشيرة تبارطاجو. La durée تاع ال concours شحال؟ هاد الخطرة 13 jours. اه 13 jours، ال vendredi prochain ولا شحال؟ قولي lundi هكا. درتي بورتري؟ Non. لا ديري بورتري يبانو plus professionnel. ما راكي دايرة؟ دروك. ديري éclairage studio. تزيد هنا. صاي. شكرا على الصدق والمصداقيه، بلا مزية حبيبتي، نتوما تاني شكرا على التفاعل تاعكم. و bon اللي ما ربحوش تاع المرة اللي فاتت، ان شاء الله تربحوا المرات الجايين. ما تخموش، toujours جديد les cadeaux دائما وال concours دائما. لما ربحتوش هذه الخطرة تربحوا الخطرة الجاية ان شاء الله. و la valeur تاع les cadeaux تبقى غير تطلع كما راكم تشوفوا bien sûr. Donc merci. شوفوا لي هذا ال cape اللي فيه trop classe. J'aimerais bien لو كان يكون لابسه حاجة simple ونلبسها. ما كاينش حاجة simple، حاجة simple هذا باش يبان غير هو، واي باش يبان غير هو. بدعية simple كحلة. طاطا انتي تعرفي صاي ثقيلة. صبري تشوفي وكليك اوليفون. واو trop classe. Kata, merci pour les cœurs. Trop classe, شفتي كارولين؟ واو شحال شباب. هنا de près. Mais دروك كنديرو فيديو. سكوتي كوتي كيما راكي كوتي. ال partage les filles، ال partage ثم ال partage. كي يزيد يطلع ال live نعاود نقول لكم اللي ما كنتوش، parce que الاولى من لونسينا ال live وقلنا لكم على ال cadeau ما كنتوش بزاف. Bon غادي نعاود نقول لكم البنات parce que باش يكون في علمكم، قلنا لكم هاد الخطرة كاين concours شباب بزاف اللي تبارطاجي بزاف اللي تفاعل بزاف و تبارطاجي les publications تاع بوتيك الحباب عندها cadeau خاتم تاع ذهب، une bague en or فيها 3 grammes et demi. نعاودو نوروها لكم vite fait. La fois passée ربحوا بارفان اميره العرب وربحوا نوال عمري توحشتك bisous. ربحوا بدعيات يعني تاع العيد شابه، وهذا الخطرة اللي تربح غادي تربح هاد la bague en or ميسيكا. Voilà شوفوها كي تجي. مساء النور، مساء الخير. شابه بزاف les filles. 3 غرام virgule 5 راه 4 مليون، parce que الغرام راه 14550 ولا نقول. C'est bon. هيا les filles، يا ال partage ال partage. تفضلي اللي تبارطاجي بزاف تربح. فيديو نجي ولا نروح؟ نديرو حبه حبه. OK شوفوا شكون شاد. شفتوا les filles شحال classe هاد la pièce، بزاف classe و unique، ما تلقيش مطلسين منها. تما كي تلبسيها وحدك، تحفة بزاف ما شاء الله. شوفوا معمر من ظهره منا كلشي فيه bien sûr à la main. هذا c'est marocain طاطا؟ لا c'est دبي. هذا c'est دبي، هذا c'est la الهند. روعه. Oui bien sûr oui. Photo ولا فيديو؟ Les filles اللي ما تبغيش طويل حتى لتحت، كاين القصير تاني.